السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة يوميات نهاد. جبت لكم فيديو جديد من مسلسل الطيور المجروحة. أمينة غادي تضرب عثمان حتى غادي يفقد الوعي ديالو وغادي تضربو بالغلط. أحداث شيقة في الفيديو، نخليكم مع تفاصيل فرجة ممتعة. البداية غتكون مع أمينة وعثمان من بعد ما هربوا من داك الناس اللي كيقلبوا على أمينة. بقاو جالسين في واحد الجردة. في واحد اللحظة غادي يقول ليها عثمان: علاش انتي دائما كتفكري انك تكوني غير بوحدك وتكوني بعيدة علينا؟ قالت ليه: انا دائما ما كنثق في حتى شي واحد، وانا بغيت نهرب من هذا المكان، ما بغيتش نبقى هنا قريب عليكم، لانني لا بقيت هنا غادي نشكل عليكم خطر. داك الساعة بدا كيقول ليها: انتي ما خصكش تفكري هكذا، انتي واحدة منا، وليتي واحدة من العائلة ديالنا، ميمكنلكش ديري هادشي هذا اللي كتفكري فيه دابا، ميمكنلكش تهربي. قالتلو: انا ميمكنليش نمشي معاكم للدار، وميمكنليش نكون في المطعم، يعني داك الناس اللي كيقلبوا عليا عارفين البلاصه ديالي فين كاينه، انا مستحيل نكون في داك الجهه هذيك. ولكن عثمان قال ليها: ما غادي تمشي لتا شي بلاصه، وما غاديش نخليك، وغادي يقول ليها: وعديني باش ما تمشي لحتى شي مكان. وفعلا أمينة غادي توعد عثمان باش ما تمشي لحتى شي مكان، وغادي تبقى كاينه معاه، يعني ماشي في الدار وانما في شي مكان اللي غادي يكون امين. من بعد عثمان غادي يفرح بزاف، وغنتقلوا لعند كينان اللي غيكون في السياره ماشي هو ومريم. وكينان غيطلب من مريم باش تسمح ليه. مريم قالت ليه: انت ما داير والو، هادشي هذا طرا، ولكن حنايا ما كناش دايرين ليه الحساب، صافي، يعني ما خصناش نزيدو نتفكروا شي حاجه اللي هي بعيده علينا. داك الساعه بدا كيقول ليها كينان: انا عارفه راسي انني خطيت في حقك وانني غلط، ولكن المهم هو ان هادشي ما يبقاش. مهم مريم قالتلو: عافاك وقف السيارة. غادي تنزل مريم باش تشم شوية ديال الهواء، وكينان تهوى غادي ينزل. مريم غنشوفوها في واحد الحالة اللي هي بحال هي مخنوقة، خصها تشم شوية ديال الهواء. وداك الساعة غادي نشوفو ميليس جالسة كتشوف في الفساتين ديال الزفاف، لان الفستان الزفاف ديالها هي حرقاتو، وبقات كتقول: شنو غادي نلبس عليا، لان العرس ديالها كان غادي يكون يعني يوم غد. داك الساعه مريم غتكون جالسه في داك الجهه فين حاطه كينان بالسياره، وهي كتستنشق الهواء، وكتقول لكينان ان الاب ديالي راه دابا ما غاديش يتحكم، وعاد دابا يعني مازال غادي يبقى في السجن. المهم غتقول له: صافي يلاه نجيو فحالنا للقصر. داك الساعه ميليس غنشوفوها جالسه كتفكر شنو غدير في الفستان ديال الزفاف، لان ما بقاش الوقت كافي. وداك الساعه كتقول: صافي غادي ندير اي فستان عندي في الخزانه، المهم هو انني نكون مزوجه بكينان. غادي تجي جوليا لعند ميليس، وداك الساعه غتقول لها: راك باقي لك يوم واحد للعرس ديالك، والفستان الزفاف ما كاينش، انت اللي حرقتيه وحرقتيه بيديك، دابا اش غديري؟ داك اللحظه بقات ميليس غير كتشوف فيها. قالت ليها: غادي ندير اي فستان، المهم هو انني غادي نكون عندي العرس او الزفاف انا وكينان يوم غد، يعني قرب الوقت بزاف. ميليس بدات كتفكر شنو خصها دير في داك الحفل وتوجد يعني كتهيأ لداك العرس. اما تامر فهو كيقول شي حاجه كاينه تما. غادي يشوفوا انه كيفكر باش يتصل بالطبيب اللي في المستشفى. ملي غيتصل غادي يجاوبوه وغيقولوا له ان داك الطبيب ما بقاش في داك المستشفى، مشى لشي بلاصه واحده اخرى. تامر تعصب بزاف وقال: اش هاد الزهر كيفاش ما كاينش تما؟ صافي بقى هكداك مقلق. ومن بعد غنشوفو جميل معصب بزاف حتى هو، وكيهدر مع الجميع تما، يعني مع صفية ومع عائشة ونريمان، وكيقول لهم: راه الخبر الجديد اللي جبت لكم هو ان يعني منصور الاب ديال مريم والاخ ديال نريمان غادي يخرج من السجن، ماشي دابا، عنده شهرين عاد غادي يتحكم، دابا ما غاديش يحكموه بحتى شي حاجه. بقى هكداك جميل
كيحاول انه يعني يشرح لهم انه غادي يدير كل في الجهد ديالو باش يخرج منصور من السجن. قال لهم ما تخافوش انا غادي نخرجه. ومن بعد غنتقلوا لعند عثمان جالس تما هو وامينه. غيتصل به جميل غادي يقول له واش كاين شي جديد. داك الساعه غيقول له راه منصور مازال ما تحكم. وغادي يسول على امينه غيقول له امينه راه كاينه هنايا معايا حنا في واحد الجردة جالسين انا وياها كنفكروا شنو غادي نديرو لان داك العصابه او داك الناس اللي كيقلبوا على امينه عارفين المكان ديالها عارفين الدار وعارفين المطعم. يعني ما يمكنلاش تجي لا لتما المطعم ولا المنزل. داك الساعه قال له جميل انا جاي لعندكم. من بعد غنتقلوا لعند كينان اللي كيطلب السماحه من مريم وهما ماشيين في السياره. وداك الساعه غادي بالينا ان كينان يعني متوتر بزاف وكيقول لمريم عافاك سمحي ليا. مريم كتفكر في الاب ديالها والوضع الاب ديالها كيفنا هو لان في السجن ومازال ما تحكم. يعني مازال هادشي هذا طويل وممكن ان العقوبة تكون طويلة يعني المدة ديالها طويلة. من بعد غنشوفو تامر جاء لعند ميليس وجوليا كانوا مع بعضياتهم في الغرفة. وداك الساعة جوليا قالت له حنا كنشوفو فستان ديال الزفاف اللي غادي تلبس ميليس يعني على حسب النهار ديال غدا. وداك الساعة غيبقى تامر غير كيشوف فيهم ولكن ميليس قالتلو كنشوفك ماشي هو هداك. قال ليها لا انا جيت غير نشوفكم اش كديروا. داك الساعة ميليس غادي تنوض لعند تامر وغادي تفرح وغادي تقول له انا فرحانه لانك انت الاخ الزوج ديالي وغادي تعنقوه وهو يبقى غير كيشوف. وجوليا كتقول مع راسها اكيد تامر غادي يعرف شنو غادي يدير معاك اكيد غادي يعرف الخطط ديالك الشريره. وبقات هكذا غير كتشوف جوليا في ميليس. ولكن غادي نشوفو ان جوليا فرحانه بزاف لانها غادي تتفرج يعني في عارفه ان داك الزواج ما غاديش يكمل ديال كينان وميليس. وتامر خرج وصافي يعني مشى معصب ما قال لهم حتى شي حاجه. اما جميل جا الشركه هو وعثمان وعائشه وامينه جاو مع بعضياتهم لان امينه ما عندها فين تكون حتى شي بلاصه. داك الساعه جميل قال امينه انا غادي نعطيك بلاصتي فين غادي تكون في المكتب ديالي. الشركه راه حتى شي واحد ما خدام فيها هاد الليله لان كاين العرس اليوم غادي يكون ديال كينان. يعني الشركه هو صاحب الشركه عطالهم عطله لداك الموظفين كاملين. داك الساعه غنشوفوه ان جميل كيوري البلاصه فين غادي تنعس امينه والبلاصه اللي غادي تكون فيها. يعني كاين الامان ما كاينش الخوف نهائيا. وداك الساعه قال لها اي حاجه بغيتيها عيط علينا. عثمان قال امينه انا نبقى معاك هنا لكن امينه قالت له لا غير سير في حالك انا غير خليني هنا بوحدي ماشي مشكل. وداك الساعه غنشوفوا مريم وكينان جاو دخلوا للدار من بعد ما يعني جاو من داك المحكمه. وداك الساعه مريم هي كتسد الباب شافت ان ميليس جايه وميليس غادي تجي لعند كينان وغادي تقبلو كيف ما كنشوفو وهي بالعاني باش غير مريم تشوف داك المشهد وتعصب. وداك اللحظه غادي نشوفو ميليس كتقرب من كينان ومريم دخلت في حالها وخلاتهم ما وقفتش معاهم وما شافتش فيهم كاع نهائيا. مريم مشات عند الاخ ديالها عمر عنقاتو. وداك الساعه قال ليها اختي واش كنتي كتبكي. قالت له لا ما كنتش كنبكي. داك الساعه قالت له واش انت بخير كيف دوزتي هاد النهار عاود ليا. قال ليها دوزت نهار مزيان تعلمت شي حاجات بغيت نكتب السميه ديال كينان عافاك كتبها ليا انت في واحد الورقه وانا نعاود نكتبها. كينان كان دايز بالصدفه وسمع عمر كيهدر مع كينان عفوا مع مريم. وداك الساعه ملي سمع داك الهضره عجبو الحال. كينان بقى فرحان ومريم كتكتب السميه ديالو يعني كتكتب كينان في الورقه كيف ما كنشوفوا في الصوره. وطبعا عمر غادي يعاود يكتبها موراها باش يفرح بكينان ويقول له شوف انا شنو كتبت. كينان غيمشي لغرفه النوم ديالو وغادي يبقى جالس كيفكر. اما ميليس غادي تمشي لعند مريم وغتقول لها بغيت نهضر معاك. وتما غتشدها من دراعها غتقول لها انا الوقت اللي غادي نتزوج بكينان انت ما غاديش تبقاي في هذا القصر
تامر كان هابط من الدروج وسمع داك الحوار كامل، ما عجبوش الحال، تقلق وبقى هكذاك مخبي، وشاف ان ميليس كتهدد مريم وكتقول ليها انك انتي ما غاديش تبقى في هذا القصر، وانا اللي غادي نقتلك بيديا ملي غادي نتزوج بكينان، لان الوجود ديالك هنا في هذا القصر ما كيزيد حتى شي حاجه لينا. وتما بقى هكذاك تامر كيقول ما يمكنش، ميليس قبيحه لهاد الدرجه يعني تقدر دير هادشي كامل في مريم. وهم تعصب ما عجبوش الحال. ومن بعد غنشوفوا السيده سميه جالسه وغيمشي عند الابن ديالها كينان، غادي يقول ليها ماما انا شحال من حاجه درتها وانا ماشي مقتنع بها في حياتي، شحال من حاجه مقلقاني وكنحس براسي انني ماشي سعيد، شحال من حاجه كنديرها وانا كنقلق الناس وانا ما حاش براسي انني كنقلقهم. وتما بقى كيهدر معاها ومريم كانت كتصنت عليهم، سمعت داك الكلام كامل اللي داير بيناتهم، ولكن بقات كتقول زعما كاينان انسان طيب، شوف كيفاش كيفكر، انا اصلا ما داير ليا حتى شي حاجه، وانما ميليس هي اللي دايره كينان غير ضحيه مع ميليس وصافي. وبقى هكذاك كينان كيقول الام ديالو انا بزاف د الحاجات في حياتي ندمت عليهم، ندمت لانني بزاف ديال الناس اللي كنبغيهم تخليت عليهم، وشي من حاجات اللي كان خصني نديرها وما درتهاش. المهم بقى كيقول كينان للام ديالو داك الكلام. الام ديالو شدت له في يديه وقالت له ولدي ما تقلقش، دابا كلشي يتقاد ويكون كلشي بخير. وصافي ديك الساعه بقات هكذاك السيده سميه كدعي مع كينان لان العرس ديالو مازال ليه غير شويه ديال الوقت، يعني اليوم غادي يكون. وداك الساعه بقات مريم غير كتشوف هكذاك وكتبكي وكتألم. بعد غنشوفو ان بقات غير بوحدها امينه في الشركه، وهي هكذاك خايفه. واحد اللحظه غادي تسمع بحال شي واحد فتح الباب، غادي تمشي وغير بالحس بشويه وغادي تبقى تقول شكون هو هذا، جابت واحد العصا ودخل داك الراجل، والشخص اللي غادي يدخل غادي يضربه، ما غاديش تعرف حتى شكون هو. بعد غنتقلوا لعند تامر غنشوفوه غادي يمشي باش يواجه ميليس، وشد في يدو داك الورقه ديال الطبيب، وعرف ان داك الورقه هذيك صافي كتثبت ان ميليس عندها علاقه مع الطبيب، وان الطبيب هو اللي سرد ليها الرساله. وقبل ما يدق عليها تامر على ميليس، داك اللحظه سمع الهضره وسمع ان ميليس كتهدر في الهاتف مع الصديقه ديالها وكتقول لها انني انا غادي نولد وقريب غادي نكون وداك اللحظه هذيك تامر سمعهم وبقى كيقول كيفاش، واش ميليس ماشي عقيمه، كيفاش غادي تولد. وبقى كيتذكر داك الكلام اللي كانت السيده سميه كتقوله. وتما تامر بقى هكذاك مصدوم وقال صافي غادي نمشي نواجه ميليس، لان هاد الورقه هذه ديال الطبيب كتثبت ان ميليس ما دايره حتى شي حاجه، وانها كتولد وكتضحك علينا. تامر غادي يفتح الباب الغرفه وغيدخل على ميليس، غيقول لها انا عرفت الحقيقه وعرفت شنو كديري. ميليس بقات غير كتشوف فيه، قالت له انت اش كتقول؟ داك اللحظه قال لها انا سمعتك ملي كنتي كتهضر مع الصديقه ديالك وقلتي لها انك كتولدي وانك ماشي عقيمه، ودابا بانت الحقيقه كامله، انتي كتضحكي على كينان. داك الساعه غادي نشوفوا ان ميليس غادي تقول لتامر كيفاش انت اتهمتيني بهذا الكلام، انا ما رضيتش نقول للصديقه ديالي انني حامله او لا، يعني انني ما كنولدش عفوا، وعلى هادشي قلت له انني غادي نكون حامل وانني غادي ندير اولاد غير باش ما نحسش بداك النقص او الضعف اللي عندي. وبدات كتبكي. وفي داك الساعه بقى تامر غير كيشوف فيها وكي اعتذر ليها على داك الكلام اللي قال ليها، لانها بقات منهاره بالبكاء. وفي هذا المشهد غادي تنتهي الحلقه ديالنا اللي كانت مليئه بالاحداث والمفاجات. نتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا له جيم باش تشجعوني نحط لكم المزيد من الفيديوهات الاخرى لمسلسل الطيور المجروحه قبل عرضها على قناه دوزيم ان شاء الله. شكرا لكم على المتابعه، دمتم في رعاية الله وحفظه، وإلى اللقاء.